ناخذ لهم شوية فيديو للأماكن، ناخذهم شوي. Look at the traffic بجونة. بجونة صح. It's 6 o'clock هلا 6:30. ايه لا 27. مارك said لا 27. الرصيف. ايه لا جيت من هون. اطلع طلوع وبستلم اوتوستراد ترجع تنزل. تطلع بتسلم. وين رايح هذا؟ هذا مضيع. شفت هريسة وين؟ هاي مبينة، ايه مبينة العذرا فوق. مطرح التلفريك كمان هونيك. صحيح. التلفريك مش هيك؟ مزبوط. طلعنا، قلت لك اخر مرة طلعنا انا وجاك لفوق. ايه طالعين لاخر فوق فوق، نسمع اثنين عم يحكوا انجليزي، couple. Okay. قال لهم where you from؟ بيطلعوا من كانساس سيتي USA، جايين لهون عم يزوروا قرايب وطالعين فوق عم يزوروا قرايب. قعد فتح معهم جاك 20 فوت وين ما كان. هيك.